بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب بسم الله الرحمن الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وأنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون
ولو
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها أعدت إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما فأما الذين
كيف تكفرون بالله وأنتم أموات ثم والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما